هو سبب الزيارة زيارة عامة، يعني يعتبر لتفقد أحوال العمل داخل الميناء، والوقوف على المشاكل والصعوبات التي تعيق العمل داخل الميناء، ومن ضمنها زيارة السفينة الجانحة اللي كانت جانحة نتيجة العاصفة المفاجئة، والتي بلغت سرعتها من 80 إلى 90 كيلومتر في الساعة. والحمد لله بفضل الله تم فضل شركات القطر والإنقاذ، ومع ائتلاف مع شركة يونانية تم تعويم السفينة بفضل الله وتراكها، واليوم إن شاء الله حيتم تفريغ الشحنة من على ظهر السفينة إن شاء الله. احنا متواجدين اليوم هنا بالقرب من السفينة ليدي حلوم التي تم تعويمها خلال اليومين الماضيين، بالتحديد يوم الأحد. طبعا استغرقت عملية التعويم حوالي 4 أيام بالمشاركة مع الشركة اليونانية ريسولف مارين، وتم جرها إلى الرصيف رقم 7 زي ما تشوفوا. السفينة في وضع آمن. بدينا طبعا من بعد الحديث السابق، بدينا بتفريغ الحاويات، تنزيل الحاويات اللي هي جاية من طرابلس أو اللي ماشية من الخمس لمعاينة الأضرار، وبالتالي حيتم طبعا تداول كل الحاويات، حيتم انزالها هنا في مكان معين، وتمام عمليه الكشف على الجزء المغمور وعلى الدفه والرفص، وشوفوا مدى امكانيه قطرها حسب تعليمات نادي الملاحه او حسب تعليمات المالك ان شاء الله خلال الايام القادمه. الان طبعا زي ما تشوفوا احنا درنا واقي على لمنع اي تسرب للزيوت اللي هي موجوده داخل غرفه المحركات. تم شفط جزء منها. الميه طبعا السفينه عائمه بوضع يعني اوكي، ما ياثرش حتى على عمليه جرها، ونحن في انتظار التعليمات من نادي الحمايه والسلطات المحليه.